الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، ففي هذه الحلقة أكمل بمشيئة الله عز وجل بيان أهم قواعد علم التقديس والتنزيه من أجل القضاء على بدعة الحشو والتجسيم. أقول وبالله التوفيق. ذكرت في الحلقة السابقة قاعدتين من أهم قواعد علم التقديس. القاعدة الأولى: تنزيه جناب ذات الله تعالى وتقدس عن أي مثيل أو كفء أو شبيه. والقاعدة الثانية: تنزيه جناب ذات الله تعالى وتقدس عن الحد والغاية والنهاية والمقدار الذي تتصف به ذات المخلوق. لأن الحد نقص، الحد تناهي، والتناهي نقص، ولا يجوز وصف جناب ذات الله تعالى وتقدس بالنقص، لأن الكمال المطلق أن لا يكون لجناب الله عز وجل حد ولا نهاية، وإلا جاز أن يتصور ما هو أكبر، والله عز وجل أكبر من كل شيء. هذا شعار المسلمين: الله أكبر، الله أكبر من كل تصور، الله أكبر بإطلاق، الله أكبر من كل حد، الله أكبر من كل غاية، الله أكبر من كل نهاية. الله هو الكبير المتعال، أي المتعالي على الحدود والغايات والنهايات. أكمل بمشيئة الله عز وجل في هذه الحلقة ما بدأته في بيان قواعد التقديس والتنزيه. أقول وبالله التوفيق. القاعدة الثالثة: تنزيه جناب ذات الله تعالى وتقدس عن أن يحيط به مكان أو أن يجري عليه زمان سبحانه. عند تدبر قول المولى تبارك وتعالى: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، وعند تدبر قوله صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، والحديث أخرجه مسلم. عند تدبر الآية وتدبر الحديث نعلم يقينا أن الله تعالى له الكمال المطلق في وجود جناب ذاته تعالى وتقدس، كمال تنزه عن أن تحكمه قوانين مكان أو زمان. كيف وهو الخالق للمكان وللزمان، وهو الخالق لهذه القوانين، وهو القاهر لعباده بهذه القوانين. هو الأول والآخر الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، يبقى تنزيه لله عن الزمان، لأن الزمان له أول ببداية وله آخر. كل شيء هالك وكل شيء فان إلا وجه الله عز وجل، يبقى دليل على تنزيه الله عن الزمان، فلا يتعلق به زمان. الظاهر والباطن: الظاهر فليس فوقك شيء، والباطن فليس دونك شيء. تنزيه عن المكان، لأن المكان أعلاه ظاهر وأدناه باطن، والله عز وجل الظاهر فليس فوقه شيء، وباطن فليس دونه شيء، وهو خالق المكان، فكيف يحويه المكان وهو بكل شيء محيط؟ الله عز وجل موجود بلا كيف، الله عز وجل موجود بلا مكان. الإنسان الذي يتحذلق إذا سئل عن الروح التي لا تفارقه لا يعلم عنها شيء، ولا يعلم أين هي، ولا يعلم أي قانون من قوانين الروح. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. يبقى هل يستطيع أي مخلوق، وليس أي بشر، أي مخلوق، هل يستطيع أن يستوعب حقائق وجود الخالق القديم الباري سبحانه؟ الله موجود بلا كيف، الله موجود قبل المكان، الله موجود قبل الزمان، الله هو الخالق للمكان ولو شاء لم يخلقه، الله هو الخالق للزمان ولو شاء الله ما أجراه. يبقى وجوده لا يتعلق لا بمكان ولا بزمان. كيف؟ ليس كمثله شيء، ولا له كفء ولا شبيه ولا مثيل ولا مثال يقاس عليه، له كمال الوجود المطلق.
فلا يتقيد بمكان. وأن يحويه المكان والمكان محدود والله لا حد له، لا يتقيد بزمان. كيف والزمان يقهر المخلوق بالماضي والحاضر والمستقبل؟ الله هو القاهر فوق عباده. علم الإلهيات، علم التقديس يحتاج إلى قواعد ينطلق منها المرء. كل موجود سوى الله تبارك وتعالى وتقدس، كل موجود سوى الله مخلوق حادث، كان قبل خلقه عدم ثم خلقه الله بقدرته ومشيئته. وكل مخلوق محادث تحكمه قوانين الوجود، محكوم بالكون في مكان لا مفر من المكان، ويتحرك في داخل الأماكن، والمكان يحيط به في كل مكان، ولا بد أن يقهره الزمان، يجري عليه زمان. نعم، ليس مخلوق إلا محتاج إلى مكان يحيزه يحيط به من كل جهة، وكل مخلوق يجري عليه زمان. كل مخلوق محكوم بقوانين ونواميس الوجود لا مناص له عنها، مرتبط بهذه القوانين، عاجز. المخلوق عاجز عن الانفكاك عن هذه القوانين. أما الله تعالى وتقدس الخالق لكل شيء في الوجود، الله خالق كل شيء، ومن جملة خلقه المكان والزمان والقوانين المكان وقوانين الزمان. هل يحل الخالق في المخلوق؟ هل تجري على الخالق قوانين المخلوق؟ سبحانه، سبحانك، هذا بهتان عظيم. سبحانه، كان قبل خلق الزمان والمكان وهو على ما عليه كان، منزه عن المكان، تنزيه الخالق عن المخلوق، تنزيه القديم عن المحدث، لا يجري عليه زمان، لا تحكمه تعالى أن تحكمه نواميس المخلوقات. كيف وهو الذي أوجد المكان وهو الذي أدار الزمان؟ لا يلحقه تغير سبحانه، لا يلحقه تغير بخلقه، لأن له الكمال، له منتهى الكمال. الكمال لا يقبل زيادة ولا نقصان. إن قبل الزيادة كان قبلها نقصا، وإن قبل النقصان كان كفرا، ولا يصلح للإلهية. استغفر الله، التغير من صفات النقص، والله منزه عن الحدوث والنقصان، فلا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان. عدم تنزيه جناب ذات الله تعالى وتقدس في وجوده عن المكان يعني أن هناك مكان ما يحيزه، والمكان الذي يحيز أي موجود لا شك أكبر من اللي داخل المكان. وهذا يخالف القطع من كون شعار المسلمين الله أكبر، أكبر من كل شيء، أكبر من الحد والمقدار، أكبر من الغاية والنهاية، أكبر من أن يحيط به مكان. كيف وهو بكل شيء محيط؟ الكائن في المكان محتاج إلى المكان، والمكان مستغنى عن اللي جواه. الله تعالى هو الغني الحميد، الله لا يحتاج إلى شيء. الاحتياج من صفة المحدث المخلوق، بل نقول المكان محتاج في كونه مكان إلى الخالق سبحانه وتعالى الغني الحميد. كل الخلق محتاجين إلى الله. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. كل ذرات الكون محتاجة إلى الله في كل لمحة وفي كل ثانية. عدم تنزيه جناب ذات الله تعالى وتقدس عن المكان معناه ان المكان الذي ينسبه اهل الحشو الى الله لا يخلو من امرين: اما مكان قديم يبقى تعدد قدماء وهذا كفر، واما الحادث محدود والله منزه عن الحدود. فكيف يحوي المحدود المنزه عن الحدود؟ فيثبت بطلان هذا الحشو. الزمان عبارة عن أثر حركة حادثة في المكان، ولولا الحركة في المكان لما كان هناك زمان. وإجماع أهل الأصول يؤيد ذلك على أن المكان متقدم على الزمان. إذا كان الله تبارك وتعالى وتقدس قبل المكان ثم خلق المكان، بالضرورة كان قبل الزمان ثم خلق الزمان ثم أجرى قوانين الزمان. والله غني عن المكان وغني عن الزمان، فلا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان. وهو أقرب إلى عباده من حبل الوريد سبحانه، ليس شيء من خلقه بعيد عنه سبحانه، ليس كمثله شيء لا في قربه ولا في إحاطته
سبحانه، ولا يجري عليه زمان، لأن الزمان كله منكشف على الله، منكشف على علمه وسمعه وبصره سبحانه، له الكمال. ولو انكشف شيء فشيء لم يكن كمال، لأن كل ما ينكشف شيء يبقى فيه كان فيه نقص واستكمل، معاذ الله، الله له الكمال. أهل الحشو يتعلقون بمتشابهات ليست لهم في هذا الباب سوى متشابهات مهلكة. وأما الذين في قلوبهم زيغ الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة، مع أن الله دلنا منه آيات محكمات هن أم الكتاب للأصل، وأخر متشابهات. طب تعلق بالأصل المحكم، تعلق بالمحكم، واحمل المحكم على أمه وأصله، واحمل المتشابه ورده إلى أمه وأصله من المحكم فيستوي الفهم. لكن أهل الحشو يتبعون المتشابه بالزيغ الذي في قلوبهم. الاستواء يتعلق أهل الحشو بالاستواء، فهم سقيم مبتدع، يظنون أن الاستواء استواء مكان، وأنه استواء جناب الذات على العرش. وإذا قلت لهم هناك آيات يا جماعة تدل على القرب، كقوله تعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب ونحن أقرب إليه منكم ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، فلما لا تحمل على قرب الذات؟ قالوا القرب قرب صفات، قرب علم وسمع وبصر وقدرة. قلنا لهم نعم، هناك آيات تدل على الإحاطة، وكان الله بكل شيء محيطا، فلما لا تحمل على إحاطة الذات؟ قالوا لا، إحاطة صفات من العلم والسمع والبصر والقدرة. قلنا نعم، فما الإشكال أن نحمل الاستواء على استواء الصفات من صفات التدبير والتسخير والملك والقهر والهيمنة والربوبية لكل العالم؟ يبقى الجميع متفق على حمل القرب على قرب الصفات، قرب علم وسمع وبصر وقدرة. الجميع متفق على حمل الإحاطة على الصفات، العلم والسمع والبصر والقدرة. لكن عند الاستواء اختلفوا علماء الأصول المتخصصون في العقيدة الراسخون في العلم، يحملون الاستواء على معاني استواء الملك والقهر والربوبية والتسخير والهيمنة والتدبير، يدبر الأمر. 3 آيات من آيات الاستواء فيها مفتاح التدبير، يدبر الأمر، وبقيتها كلها ربوبية، استواء ربوبية واستواء رحمة. الرحمن على العرش استوى بالرحمة لأنها سبقت الغضب. يبقى كل آيات الاستواء تدل على كمال القدرة في تدبير الملك والملكوت. لكن أهل الحشو يحملوها على معاني الجلوس والاستقرار، ليس هناك تمدح في الجلوس والاستقرار، ويعملوها على استواء مكان والعياذ بالله. يبقى حدوه بمكان وألزموه بمخلوق، وقالوا مستوي على العرش بذاته. ومن أين جاءوا بذاته؟ هذه البدعة التي وقرت في قلوبهم والعياذ بالله، الزيغ الذي في القلوب. لم تأتي كلمة الذات أبدا حتى نقول مستوي بذات. ولما لا يكون استواء ربوبية وقهر؟ كما إن القرب قرب علم وقدرة، وكما إن الإحاطة إحاطة علم وسمع وبصر. والله عز وجل أرشدنا أن الأماكن كلها لله، ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله. الاستواء ورد في 7 مواضع من القرآن الكريم. أهل الحشو يلوكون ألسنتهم بالمعنى المتشابه اللي هو إثبات المكان، وتركوا إثبات الربوبية والإلهية في الاستواء. 7 مواضع لمن تدبرها بقرائنها، المفاتيح موجودة في كل آية. الاستواء المقصود هو استواء الربوبية، استواء الملك والقهر والتسخير والهيمنة والتدبير. استواء بيان كمال القدرة، هذا هو التمدح المقصود بالاستواء. إنما التفسير بالجلوس والاستقرار ليس فيه تمدح بشيء، وليس فيه أي كمال. آيات القرآن الكريم جاءت لبيان الكمال، كمال العظمة، كمال الربوبية، كمال الإلهية، كمال القدرة والتدبير والتصريف. لكن ما يزعمون أنه استواء مكان، الله خالق المكان، الله منزه عن المكان، المكان محدود، والله مهما كبر المكان محدود، والله لا حد له، الله أكبر من كل تصور. استواء استقرار كما يقول أهل الحشو باطل، لأن الله منزه عن التغير والحدوث،
ما كانش مستقر واستقر، استغفر الله. الله منزه عن التغير والحدوث، ولو قبل التغير والحدوث لكان حادثا، ولو قبل الحدوث لم يؤتمن عليه الفناء ولا يتصف بكمال. هذا حشو ينسبون إلى الله المحال. الاستقرار يوحي بمعنى حاجة. هل يحتاج الله للمخلوق حتى يستقر عليه؟ وقبل الاستقرار وقبل العرش أخبرونا كيف كان حال الاستقرار. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. التمدح لا يكون بكون في مكان ولا باستقرار على مخلوق. التمدح في بيان الربوبية والإلهية، في بيان القدرة والعظمة والتدبير. هذا مقصود القرآن الكريم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ربنا ادانا المفتاح بعد الاستواء، يبقى استواء تدبير. لما؟ ثم استوى على العرش يدبر الأمر. واستواء ربوبية لقرينة إن ربكم، أول الآية إن ربكم الله الذي خلق، يبقى قرينة الربوبية، والخلق مفردة من مفردات الربوبية. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. الشفاعة من مفردة من مفردات الربوبية. ذلكم الله ربكم ربوبية فاعبدوه، لأن العبودية لازم من لوازم الربوبية. إذا اعتقدت الربوبية حقا فلا بد وأن تعبد الله عز وجل لأنه هو الرب. يبقى احنا بنعبد الرب لأن ليه صفات الربوبية. أفلا تذكرون؟ يبقى ليس كما يقول أهل الحشو، أهل الجهل، أهل التنطع، وبعد ذلك يتشدقون بأنهم أهل كتاب وسنة وهم أهل حشو وبدعة. قوله يدبر الأمر بعد ذكر الاستواء جرى مجرى التفسير، جرى مجرى المفتاح. استوى على العرش يدبر الأمر استواء تدبير وربوبية. قال تعالى هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم. أنا بدي أمثلة لأن كل الأمثلة تناولتها بحمد الله عز وجل في حلقات علم التقديس، وهي موجودة على موقع دار الإصلاح والتجديد. لكن هنا أعطي مفاتيح سريع. الآية آية سورة الحديد جمع الله عز وجل بين الاستواء وبين المعية، جمع بين الاستواء والمعية. الاستواء ها هنا استواء تدبير وربوبية. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. الخلق ربوبية. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم. يبقى جمعه تبارك وتعالى بين الاستواء والمعية في آية واحدة يدل دلالة قطعية على أن الاستواء ليس بمعنى الاستقرار المكاني وإلا نافى المعية. وليست المعية بأجدر بالتأويل من الاستواء ولا الاستواء بأجدر بالتأويل من المعية. أهل العلم كلهم حتى أهل الحشو أول المعية بالعلم والسمع والبصر. ليس هذا بأولى من تأويل الاستواء بالربوبية والهيمنة والتدبير والتصريف. والمنهج السوي المنهج الصحيح يقتضي معاملة الجميع معاملة سوية. يبقى حمل الجميع على المجاز اللغوي. فلا القرب قرب ذات ولا الاستواء استواء ذات. القرب قرب صفات والاستواء استواء صفات، لأن الذات لا يدرك، ليس كمثله شيء ولا يحيطون به علما. والله موجود لكن منزه بلا كيف، منزه في وجوده عن الكيفي سبحانه. قد يتمسك أيضا أهل الحشو بمتشابهات أخرى في إثبات الفوقية الحسية كمثل فهمهم السقيم لقوله تعالى يخافون ربهم من فوقهم. قالوا يبقى ربنا فوقهم في المكان. يبقى إذن فرعون أعلم منهم باللغة، لأن فرعون قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. وليست الفوقية فرعون فوقية ارتفاع مكان، لأن فرعون لم يكن يتكلم وهو راكب على أكتاف بني إسرائيل. فوقية مكانة، فوقية قدرة، فوقية تدبير وتصريف. أيضا يستدل أهل الحشو بقول الله تعالى إليه يصعد الكلم الطيب.
أساسا الكلم لا يتصور صعوده. هذه الآية مجاز عن قبول الأعمال الصالحة، مجاز عن قبول العمل الطيب. يستدلون بقوله تعالى إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته. يقولوا يبقى العندية عندية مكان. طب ليه لا تكون عندية قرب ومكانة بالرضا والزلفة والمحبة؟ عندية القرب هناك إن الله قريب من المحسنين، إن رحمة الله قريب من المحسنين. واسجد واقترب، عند قرب الرضا والزلفة والمكانة والرتبة والدرجة الرفيعة، المكان لا تمدح فيه. ثم يتصدقون أيضا بحشو بمتشابهات، يتمسكوا بالمتشابهات. يقولون أأمنتم من في السماء، يبقى ربنا في السماء. نقول لهم حيرتونا، هل هو في السماء أم على العرش؟ احنا نحاججهم بما يتصورون. وإذا قلتم من في السماء بمعنى من على السماء، نقول كذبتم، لأن من على السماء أفخم وأعظم في اللغة من أأمنتم من في السماء. والسماء نسبتها إلى العرش نسبة ضعيفة جدا، فلا يصلح أن نقول لمن هو على العرش أن نقول أأمنتم من في السماء. يبقى لابد من فهم صحيح. يبقى إن سألونا فما الفهم، نقول السماء العلو في اللغة. أأمنتم من هو في أعلى المراتب. ده احنا لما نقول أين فلان، أو العرب تقول فلان في السماء، أي في أعلى المراتب. أأمنتم، ولم تقل الآية أأمنتم من في السماء مكانه، استغفر الله، لأن السماء محدودة. السماء بالنسبة للعرش محدود، للكرسي محدود، أو الكرسي للعرش محدود، والعرش مخلوق محدث مربوب، والله لا حد له، الله لا حد له. كل هذا من خلق الله. يبقى إذن أأمنتم من في السماء أي أأمنتم من في العلو، علو الصفات، علو القدرة، علو المشيئة. ولذلك العلماء قالوا، القاضي عياض كما نقل عنه وكل من جاء بعده يوافقه: لا خلاف بين المسلمين، وجمع الكل، لا خلاف بين المسلمين محدثيهم وفقهائهم ومتكلميهم ومقلديهم، قال ذلك أن الظواهر الواردة بذكر الله في السماء كقوله تعالى أأمنتم من في السماء ليست على ظاهرها، وأنها متأولة عند جميعهم. وجاء ذلك وذكر ونقله الكل عن القاضي عياض، وجاء ذلك في إكمال المعلم المجلد الثاني صفحة 465. ولا نحتاج لأدلة علماء، لأن أدلة العلماء تملأ المكتبات، ولكن أدلة الكتاب والسنة، الأدلة القطعية من الكتاب والسنة تدل على ذلك. لكن ماذا نفعل وقد ابتليت الأمة بأهل الحشو الذين يدعون المحكمات ويلهثون بزيغ قلوبهم جريا وراء المتشابهات، مع أن الله حذرنا. ربنا أخبرنا أن القرآن فيه محكم وفيه متشابه. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. الأم يعني الأصل، تمسك بالأصل، وأخر متشابهات. ما دام لقيت متشابه ردوا لأمه، ردوا لأصله. لكن اللي في قلوبهم زيغ، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة، يفتنوا المسلمين عن دينه ويضللوا ده ويبدعوا هذا ويقطع طريق على علماء المسلمين، ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله تحريفه. لأن التأويل نوعين: تأويل صحيح قائم برد المتشابه إلى أمهاته من المحكم، وهذا الذي دعا به النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح لحبر الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنهم: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. وكان عبد الله بن عباس يقول: أنا من الراسخين في العلم الذين يعرفون تأويل المتشابه أو تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. يبقى حمل المتشابه لابد أن نرده إلى أمهاته من المحكم. وبالتالي لما سئل سيدنا عبد الله بن عباس: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون، ما الساق؟ قال: يكشف عن شدة وكرب،
العرب تقول كشفت الحرب عن ساقها، ولا ساق للحرب، وإنما هو الكرب والشد. الحشوية يتركون المحكم ويتمسكون بالمتشابه، كمثل تمسكهم بحديث أين الله في صحيح مسلم، حديث الجارية. حديث الجارية لا نتكلم فيه، صحيح في صحيح مسلم، لكن له روايات متعددة جاء بثلاث الألفاظ ونفس الرواية ونفس الموقف. الرواية الأولى بلفظ أتشهدين أن لا إله إلا الله، الثانية من ربك، الثالثة لفظ مختلف أين الله لإثبات الإيمان. ولذلك الحافظ البيهق والحافظ إمام الدنيا في علم الحديث ابن حجر العسقلاني أشاروا إلى أن الألفاظ فيها مخالفة مختلفة، الألفاظ مختلفة. الحديث جاء صحيح بلفظ أتشهدين أن لا إله إلا الله، رواه الإمام مالك في الموطأ وهو صحيح، وهو أكثر الروايات موافقة للأصول. وجاء من ربك أيضا موافق للأصول في إثبات الإيمان، من ربك ربي الله، وأخرجه أبو داود والنسائي والإمام أحمد في مسنده والرواية صحيحة. الثالثة بلفظ أين الله، وأخرجها مسلم. لما نتمسك بالرواية هذه مع أن عندها ثلاث روايات إلا إذا كان تتبع المتشابه؟ ما احنا ممكن نقول قد يكون الراوي رواها بالمعنى أين الله، قد يكون تصرف أحد الرواة، لأن الرواية الواقعة صحيحة، الواقعة واحدة بلفظ أتشهدين أن لا إله إلا الله، بلفظ من ربك، بلفظ أين الله. لما نتمسك بالمتشابه ونقيم الدنيا على أمر مستحيل؟ إثبات المكان لله، المكان مخلوق والله هو الخالق، المكان محدود والله لا حد له، ثم كذلك له مخرج، له مخرج. أين العرب تستعمل أين للسؤال عن المكان وللسؤال عن المكانة، أين للمكانة، يبقى أين مكانة الله عندك، فأشارت إلى السماء رفيع القدر والمنزلة. يبقى إذن أين الله ما عند أهل السنة والجماعة الراسخين في العلم من المتشابه. ليه لمخرج طريقان: الإيمان من غير خوض في معناه على مراد الله ومراد رسول الله، أو حمله على محكمات الشريعة، وبالتالي محكمات الشريعة التي أجمع عليها علماء الأصول تنزيه الله عن المكان وعن الحد والمقدار، فيستحيل السؤال بالأين على المكان. يبقى ها هنا المعنى السؤال بالأين عن المكان. ده العرب تقول أين الثرى من الثريا ولا مكان، تقول أين أنت من علم فلان، أين أنت من الوزير الفلاني، أين أنت، المكانة بتاعتك ما هي عنده. لكن المشكلة تكمن في أفهام أهل الحشو. نسأل الله الهداية للجميع. إلى ها هنا أكون بحمد الله عز وجل وصلت إلى نهاية هذه الحلقة، وإلى حلقة مقبلة أكمل بمشيئة الله عز وجل ما يتعلق بقواعد علم التقديس والتسبيح والتنزيه. إلى ذلك الملتقى أستودعكم الله وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.